السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم في جديد Clash of Clans في قناتي، قناة نور الدين. شلونكم شباب؟ شلونكم يا جماعة الخير؟ طبعا راح ال clan عوافي، مثل ما تشوفون اني فرحان، فانتم ايضا افرحوا. راح ال clan عوافي لكم والله العظيم. المهم انا راح اقدم لكم اشياء اروع واروع. عام 2015 راح نطوي الصفحة مالته وننطلق الى عام 2016. وداعا وداعا يا عام 2015. سمعون الاغنية مال We wish you a merry Christmas. ان شاء الله بنهاية الفيديو اتمنى مني الكل يتابع الفيديو هذا للنهاية، لان بقدم لكم مفاجأة بالاخير. فيديو هو قصير ورا ال giveaway. طبعا موضوعنا اليوم هو ال giveaway. نعم، giveaway عندنا بالاخير، عندكم تشوفون هذا الفيديو بالاخير على مود تستمتعون به. طبعا يم احتفالات سعادات، وهاي عام 2015 كان نكبة نكبة على العراق، والله العظيم نكبة. ان شاء الله عام 2016 نقدم به اشياء كثيرة، فرحة وسعادة للعراقيين ان شاء الله ولكل الوطن العربي ان شاء الله. طبعا موضوعنا اليوم يا شباب واللي هو عن ال giveaway. طبعا يا شباب اني ماديتي ما تسمح لي، والله ما اعرف احصل اي شيء من اليوتيوب، لا فلوس لا هاي ما انا. المهم انا اقدم لكم شيء زين، شيء تستمتعون به انتم، فراح اقدم لكم شيء بسيط واللي هو عبارة عن card، طبعا مخصصة فقط للعراقيين، بعد امكانياتي محدودة. حتكون بنهاية شهر الواحد معه، يعني انا امكانياتي ضعيفة، فاتمنى من عندكم انه تسامحوني. بنهاية شهر الواحد راح يقدم الجائزة واللي هو عبارة عن card يا اما اسيا بفئة 5000 دينار للعراقيين طبعا، او 5000 عراقنا بنهاية شهر الواحد. طبعا الكل اريد يكتب بالتعليقات ايش راح تكتبوا لي. حتكتبوا لي مثلا نوع خطكم، عراقنا واسيا. الكورك سامحوني على غير مرة. وايضا طبعا هاي الشيء يعني مو هواية، فلذلك يا صديقي هاي الاشياء طبعا ما توفي بحقكم، فلذلك اللي عنده قناة على اليوتيوب راح يستفاد. راح تقول لي شلون؟ حتكتب بالتعليقات، اريدك هسه يعني تروح تكتب نوع الخط مالتك، عراقنا او اسيا، وتكتب لي مثلا ادعمني بالقناة، وان شاء الله بس اوصل 250 مشترك حاطل جائزة، وايضا يعني اسوي سلسلة لدعم القنوات. كل واحد طلب مني، وان شاء الله يعني اخذ الروابط مال القنوات وهاي. وطبعا اريد تحية لصاحبنا خالد Games، اريده يكتب لي، عفوا، اريده يكتب لي بالتعليقات هو ايضا يدعمني، لانه هو ايضا راح يدعمني. فان شاء الله يعني خالد Games يكتب لي، وهو طبعا ما ادري عراقي، اذا عراقي هلا بي يكتب. وان شاء الله يعني القرعة راح تكون قدامكم اكيد. ما ادري، اشوف يا ما ادخل موقع يا ما اسويها هيجي قصاصات مال ورق. فيا شباب اريدكم انتم براحتكم شلون كتبوا لي بالتعليقات، كتبوا لي. طبعا اللي يقول لي والله انت مرة مخيس وبس للعراقيين وليش يعني شنو يابا لا تصير مضغوط، لا تصير مضغوط. اريد هذا اللي يكتب لي بالتعليقات، اريدكم انتم تجاوبونه وتقولوا له لا تكتب هيجي، لين انا ما انا عراقي بسيط يعني واحد من وطن عربي بسيط، ما عندي امكانيات، فاتمنى تسامحوني. طبعا هذا كل شيء عندي هو اللي هو giveaway، عبارة عن رصيد وايضا دعم القنوات وبس. يا شباب لهنا وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسانا بال like والاشتراك، ومع الف الف سلامة. طبعا تشوفون الفيديو هاي بالنهاية شوي هو مونتاج حتى نودع عام 2015 وننتقل الى عام 2016. مع الف الف سلامة. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. O'er the fields we go.